السلام عليكم، مرحبا بكم. تحيه كبيره لجميع المتتبعين ديالي فين ما كانوا. فكنشكركم بزاف على لي كومونتير اللي كتخليو وعلى اي حاجه وعلى تشجيعاتكم. شكرا لكم بزاف. اليوم جبت لكم كيك اللي غادي لذيذ واقتصادي وكيجي خفيف وهشيش. السر ديال هذا الكيك هو غادي نحضروا بالقمح الكامل وواحد الصوص اللي كتجي خطيره رائعه. ولتحضير هذا الكيك غادي نحتاجو 3 ديال البيضات يكونوا كبار. الا كانوا صغار غادي تزيدوا واحد الوحيده. انا غنحتاجو كاس ديال السكر وكاس ديال زيت المائده. وهنا عندي القهوه اللي كنطيبو حنا كاع المغاربه في البريق، طيبه في البريق، غير هي كنزيدو شويه باش كتجينا قاصحه، تكون قاصحه. كنحتاجو واحد الكويس هكا ديال العنبه. واخا تشوفوا هذا الكاس هذا راه عندي كيهز قدو قد الكاس ديال العنبه. هنا عندي الدقيق الكامل بالنخاله ديالو، القياس ديال 2 كيسان حتى ل2 ونص على حسب الخليط ملي نكونوا كنحركو. عندي واحد القبيصه ديال الملحه وجوج خمارات حمر، وعندي 2 ساشي ديال الكاكاو المور. هنا غادي نبدا في الطريقه. غادي نحتاج واحد البول، غندير فيه البيض هو الاول. القياس كما قلت لكم 3 الا كانوا كبار، الا كانوا صغار غادي تزيدوا الرابعه. فكما كتعرفوا كلكم دائما كنبغي نزيدها باش نزيد نوضح لكم دائما البيض يكون عندكم بحراره المطبخ باش كتجينا اي حاجه درناها في الحلويات كتجي هشيشه وهكا. بالنسبه للكيك كيجينا منفوخ. هنا كنطرب البيض مزيان حتى كيترغوى ويرجع الخليط بيض. من بعد عاد كنضيف هنا الكاس ديال السكر وكذلك مع التحريك. غادي نحرك مزيان حتى يذوبوا لي داك الحبيبات ديال السكر. من بعد عاد باش نزيد داك الكاس ديال الزيت مع التحريك المستمر. اي حاجه كنضيفها موراها كنحرك باش كينسجم لي الخليط. هنا هذا هو السر ديال الكيكه باش كتجينا منفوخه وفتيه وهشيشه. انا زدت واحد القبيصه ديال الملحه باش نصحوا الذوق. وهنا هاد القهوه هذه دائما خصها تكون عندكم واجده من قبل طايبه، وتخليوها حتى تبرد تماما عاد باش تضيفوها في الكيك ديالكم باش داك البيض ما يطيب لكمش وتضيعوا في الكيكه. هنا كنزيد 2 ساشي ديال الكاكاو والمور اللي كيعطينا داك اللون الاسود في الكيكه ديالنا وكيبننها. صافي كنحركو مزيان حتى ما كيبقاش يبان لنا هكا كينسجم مع الخليط، ما كيبقاو لا كويرات لا والو. فكنبغي نرحب بالمتابعين الجداد ديالي، فمرحبا بكم في القناه. ولا بغيتو شي وصفه ولا شي حاجه تطلبوها مني فمرحبا، غادي نقدمها لكم ان شاء الله. هنا غادي نزيد واحد 2 كيسان ديال القمح الكامل. فانا راني غربلته وكنت مغربلاه من قبل عفوا، ولكن هنا زدت وضحت لكم كنغربلو قدامكم باش تاكدوا ان القمح الكامل هو باش غادي نوجد هذا الكيك هذا. حتى داك النخاله كنعاود نضيفها ما كنلوحاش، لان هذيك هي الاستفاده اللي غادي نستافدوا من هذا الكيك هذا. غادي نزيدو دوك 2 ساشي ديال خميره الحلويات على الدقيق. صافي وغادي نحركو هكا غير بشويه مزيان حتى تنسجم لنا الخليط. وغادي نشوفوا هنا عندنا ميزاننا على الخليط، لان الا ضفتو 2 كيسان، الا استعملتو الفرص، الا درتو 2 كيسان ديال الفرص فما تحتاجوش تزيدوا عليه نص كاس ولا شي قياس اخر. الا درتوها بالقمح الكامل كما موضحه لكم انا في الفيديو، راه هنايا احتاجيت انا واحد نص كاس زدتو على هاد المقادير اللي قلت لكم. الا تبعتوها راه نفس الشيء. صافي هنا كملت الخليط ديالي هكا. درت هاد الطريقه ديال الحرف ولا شي رقم باش الا بقى لكم واقف راه صافي هو هذاك. هنايا هاد الكيك هذا حاولوا ما امكن انكم ما يكونش قاصح، لان الا درتوه بالقمح الكامل، القمح الكامل كما كتعرفوا هو جالس هو كيشرب. خاصكم دير تخليوه خفيف. غادي تاخذوا اي مول عندكم متوفر في الدار. صافي غادي دهنوه كما العاده بالزيت ودوزو له الدقيق. انا دوزت له بطبيعه الحال الدقيق الكامل. صافي وهنا كما كتشوفوا معايا في الصوره كنهز يدي الفوق باش كيجيني الكيك كيجيني الكيك منفوخ ومفشفش. صافي غادي نصب الكميه كامله وغادي نضربوه هكا شويه على الارض، واحد 2 ضريبات ولا 3.
هنا باش كيتساوى داك الهواء اللي كيكون لداخل كيخرج لنا. صافي غادي ندخلها على فران سخون، غادي نخليوها من الفوق بالنسبه للطريقه ديال الفران ديال الغاز، ونخليوها 25 دقيقه. قلبوها لقيتيوها هي هذيك، راكم عارفين الطريقه باش تعرفوا الكيك واش طايب ولا لا. لقيتوها مازال، غادي تزيدوا القياس ديالها حتى طيب معكم. صافي هنا راني خرجتها من الفران. هنايا كنت موجده واحد الكويز ديال القهوه وسقيتها به مزيان، ما حنا كنسقيوها وهي كتنفخ، كيزيد الحجم ديالها كيتضاعف كتشرب. وباش نحضروا لا كريم اللي غادي نحطوه في الوجه ديال الكيك، هنا غادي نحتاجوا واحد 2 كيسان ديال علبه ديال الحليب. من بعد غادي نضيف لهم 2 ساشي ديال الكاكاو المر. وبالنسبه للحليب راه بارد. صافي غادي نزيد واحد 2 ديال المعالق ديال النشا، وهما اللي غادي يزيدوا يعقدوا لي هاد الكريمه هادي باش تجمع. وغادي نزيد الشكلاط، اي نوع كتفضلوه، الشكلاط الاسود المر او الحلو اللي بغيتيو. صافي هنايا من بعد ما ضفت المكونات كاملين، حطيت الكسرونه على النار. صافي وبديت كنحرك. غادي نزيد واحد 2 معالق ديال السكر، اللي بغى يتفادى المذاق الحلو صافي يخليها هكاك عاديه مسوسه. صافي كنحرك مزيان وهي على النار حتى كنحصل على كريمه، ما نخليوهاش تقصح بزاف وحنا كنخلطوا. يلا تبدا تقال شي شويه نحيدوها على النار باش ما نوصلوش لداك الكريمه اللي تجينا عاقده بزاف، نخليوها على هذا الشكل هذا. نحطوها على نسرحوها على الكيك ديالنا من الفوق. صافي بغيتيو تزينوها، بغيتي تخليوها كما هكا على حسب الاختيار ديالكم، واي حاجه بغيتيو تزينوا بها فراه ممكن. هنا انا بغيت نوجدها هكا بالقرقاع. غادي ناخذ القرقاع مسحته بيديا ودرتو هكا في المهراز هرمشته. صافي وغادي ندير عليها هكا قبل ما تنشف. يلا نحطها باش داك القرقاع يشد لي على لا كريم. صافي كندوز على الجنيبات كاملين الوسط. فكما كتشوفوا معايا شوفوا لا كريم كيف جات كتلمع. انا واخا ما ضفتش الزبده فراه جات ناجحه، فيها البغيونس بزاف. فشكرا لكم على المتابعه. كنتمنى ان الاقتراح ديال اليوم اللي اقترحت عليكم يكون عجبكم بزاف. ما تنسونيش من دعمكم لايكات ديالكم لي زابوني. مع السلامه في وصفات اخرى ان شاء الله.